وبركاته. معكم رياض بدر من كلية العلوم والتكنولوجيا. راح نحاول نعمل في المشروع الصغير تبعنا هذا قارب صغير، ونحط عليه الماتيريال ونشوف كيف نستخدم عليه الماتيريال. راح نيجي نعمل بوكس. هذا راح يبقى هيكل القارب تبعنا. اوكي، اعمل له edit poly. اختار edit poly، اختار الفيرتيسيز واحاول اعمل شوية تعديلات عليه. لو مسكت هذا النقاط اللي هان ورجعتها لورا شوية، برضو النقاط الامامية عشان يبقى واجهة القارب تبعنا خليتها تقريبا بهيك شكل. مبدئيا لا بأس لو انا جيت عملت كات او استخدمت الاداة اللي عندي كات، وحاولت اوصل النقاط هذه كات مع هذه، وخلينا مباشرة زي هيك. ومن هون لو انا جيت استخدمت كات واربط النقطة هذه بالنقطة هذه. اوكي، اجي من نافذة فرونت اضبط النقاط تبعتي، انا عايزهم يبقوا مع بعض تقريبا هيك شكل، فيش مشاكل. لو انا اجيت اختار الادجز واعلم على كل الخطوط اللي باتجاه هذا واعملهم كونكت. كمان اجي على كل الخطوط بالاتجاه الافقي، اسف باتجاه الرأس، واعمل له كونكت. اوكي، راح الاقي انه في عندي نقاط التقاء. هدول النقاط الجديدة اللي صارت راح اجي واعملهم سكيل، او خلينا قبلها بشوية راح اجي على النقاط اللي تحت هذه مع هذه النقاط واعملهم سكيل. بهيك شكل صار عندي منظر بيشبه القارب. لو انا جيت على النقاط هدول، اعيد، لو انا جيت على النقاط هدول ومن نافذة التوب خليت القارب كأنه في تجويف او في تقويس، صار عندي القارب بهيك شكل. اوكي، راح اجي استخدم البوليجون واعمل ديليت للبوليجون اللي في التوب هدول، هي تصير ديليت. صار عندي مجوف بالشكل اللي احنا شايفينه هذا، صار عندي شكل مجوف، هو منظره قارب بس مجوف. راح اجي انا استخدم شيل عشان احل الازمة هذه او المشكلة هذه. موديفاير اسمه شيل، بخلي لي الجسم له سمك، وهان بقدر احدد السمك تبعه كبير او صغير. خلينا احنا نقول السمك تبعه بهيك مقدار، يعني وليكن 6. اوكي، هنا انا عملت منظر قارب صغير. القارب تبعي هذا عايز اعمل له شراع، هي سلندر، ومن هنا تقريبا بدي ارفع شوية الراديوس تبعه بهيك شكل. لو انا جيت عملت عنه نسخة، اعمل سنابنج واجي هي شيفت وزاوية 90 درجة. اوكي، كوبي وارفعها شوية لفوق زي هيك شكل. اوكي، يا ريت لو هذه كانت شوية اطول. اوكي، هدول العصايتين كان بينفع، هاد لو كانت شوية اقصر برضو بكون احسن. الهاي اقصر شوية. هدول التنتين بينفع اعملهم جروب. اجي على اللاين ومن نافذة الفرونت احاول ارسم الشراع تبعها.
بهيك شكل، وكلوز نعم. اوكي، يبدو ان انا في عندي شوية تشويهات. باجي كورنر بهيك شكل. لقيتها راح اجي خلي النقاط هذي كلها اللي عندي بزاير كورنر، واحاول اخلي في عندي منظر شراع. من هنا النقطة حاول نعدل عليهم شوية عشان يعطيني احساس بانه القطعة اللي انا بتعامل معها هي قطعة قماش. امسك النقطة هذه. اوكي، اعطاني احساس انه هذا منظره بيشبه الزورق، له شراع واضح عندي من نافذة التوب انه القماش تبع او الشراع بعيد شوية عن الحمالة تبعته، هيك حطيناه في النص. اوكي، بس هذا اللي انا عملته لاين خطوط عشان اخليه مجسم. بعمل له اكسترود وبقيمة كتير ضئيلة، مش عايز يبقى له كتير سمك. هيك صار في عندي منظره كأنه شرع. بنفعنا. اوكي، لقيت اجي اعمل ماتيريال للزورق تبعي هذا. احط له ماتيريال، اعلم عليه، اختار ايديت بولي كمان مرة. والايديت بولي الجديدة اللي انا عملتها هذه فقط عشان اعمل سيلكشن للبوليجون اللي عندي. اختار بوليجون واروح على البوليجون ماتيريال واختار البوليجون الداخلية. لازم المفروض انا عملت اجنور باك سيلكشن، اجنور اسف باك فيسنج. حاول اختار كل البوليجونز الداخلية. واضح انه هيك كل الداخلي اخترته. اسمي هذا الماتيريال واحد واسميه الداخلي او الجزء، اسميه بالعربي الداخلي. اوكي، اختار البوليجون الخارجيات. او خلينا بطريقة تانية، اختار الداخلي واعمل edit select inverse، واعمل unselect الجزئية هذه ما هي واضحة امامي. تهيألي هاي الجزئية لسه معملتلهاش unselect. هيك صار الجزء الخارجي عندي selected. الجزء الخارجي فقط صار هو المختار، واسمي هذا 2 واعطيله اسم هنا خارجي. صار في عندي داخلي. يبدو الداخلي كان في عندي مشكلة فيه. المفروض أنا علمت على هذا، هو رقمه برضو 1. وأسميه، أعمل إيديت لهان، والداخلي أعمل له ديليت وأسمي من أول وجديد داخلي. أوكي، أتأكد. الداخلي بدي أمحي من هان. هاي الداخلي، هاي ديليت. بده يغلبنا شوية.
جيت اوكي، خارجي وداخلي فيش مشاكل. ضايل اخر واحدة، الداخلي رقم 1، الخارجي رقم 1، داخلي رقم 1 والخارجي رقم 2. اللي راح يكون رقم 3 هو الحافة اللي هي هذه. نسميها 3، نسميها الحافة. اوكي، نعاود نتأكد. عندي الحافة وعندي الخارجي وعندي الداخلي. اجيب الماتيريال تبعي واعمل خامة جديدة، اعلم على اول خامة واختارها مالتي سب اوبجكت. خامة هي عبارة عن وعاء لمجموعة من الخامات. الخامة الثانية أنا عايزها تبقى خشبي، وبالتالي راح اختار بيت ماب واختار صورة عندي في على الدي مجلد اسمه بيك، ومن هذا المجلد راح اختار صورة اللي بتناسبني. في الحالة هذه أنا عايزها صورة اللوح الخشب هذا. طيب هذه الخامة راح تبقى، لوح الخشب راح يبقى خارجي، الحافة برضو راح تبقى روحها خشب، نعمل نسخة عنها، والداخل راح يبقى لونه أبيض، أو خلينا نقول راح يبقى لونه خشبي بس لون واحد. نيجي نجمع الألوان هذه كلها في المالتي سب اوبجكت. الداخلي رقم 1، نشوف الداخلي هو رقم 1، وبالتالي أنا راح أجيب الداخل اللي هو هذا instance. الخارجي اللي هو رقم 2 راح يكون هذا instance، و الثلاثة اللي ضايل اللي هو الحافة. اوكي، راح امسك الخامة كلها هذه الجديدة واحطها على الجسم تبعي. راح الاحظ، اجي على الماتيريال واقول له ورجيني اياها، واجي على الماتيريال هذا واقول له اظهر لي اياها، وهذا واظهر لي اياها. راح الاحظ الخامة تبعتي بالشكل هذا، صار في عندي زورق منظر لوح خشب. من الخارج فيش مشاكل، من الداخل او من الحواف خلينا نشوف، يعني بدأ شوية ترتيب، ومن الداخل لونه بني فيش مشاكل عندنا. اذا اجي على الداخلي اللي هو كان عندي رقم 1، الداخلي انا عايز الحافة اللي هي هذه الحافة، عايز اعملها كنترول، اعلم على الحافة واجي استخدم UV W ماب. نكبر عشان نشوف اوضح ونحاول. اوكي، يبدو ان الخامة هيك معمولة بطريقة جيدة. لو انا عايز بينفع اكبرها، شوف هيك كيف، او اذا عايز انا بصغرها. بلاحظ انه الخامة تظهر عندي هيك، بتهيألي الامور لا بأس بها. لو صغرت بزيادة شوية كمان، لا هيك الامور جيدة.
اوكي. هيك انا صار في عندي زورق خشبي ضايل. الاطار الخارجي اللي عندي لو انا عملت له ريندر، بدي اعمل له خاصية البامب. اجي على الاطار الخشبي واروح على المابس واخد نسخة عن لوح الخشب واحطها عند البامب، وانا عايزها انستانس، ونزيد القيمة شوية واعمل نسخة وشوف ريندر وش الفرق. هاي ريندر اوكي. هاي الفرق. لو لاحظنا راح نلاقي انه هنا بيعطيني احساس بالانحناءات تبعت الالوان تبعت الخشب. هنا الامور اجمد شوية. لو انا حبيت اعطي قيمة اعلى، هاي 120، واعمل ريندر، هيك الامور كمان بتكون اوضح. هان بيعطيني احساس انه الخشب داخل وخارج غير الصورة التانية. نفس الكلام راح اعمله على الماتيريال هذه. انا راح اروح على الماب واخد نسخة على البامب انستانس وازيد القيمة حوالي 120 او 110 واعمل ريندر. انا عايز هذه يكون لونها ابيض، مش عايز اعطي لها ماتيريال اصلا، وعايز المادة هذه او العصاية هذه اللي راكب عليها الشراع اعطيها خامة لون خشب او نوع خشب تاني. هاي بيت ماب، واختار نوع خشب تاني وليكن هذا النوع اوبن، وانا راح اعمل له ابلاي وسي، راح نشوف بالشكل هذا. هيك صار في عندي زورق صغير بيعطيني احساس او عرفت استخدم الماتيريال من خلاله. على هذا بينفع انا استخدم كمان او احط شوية نويز او ما شابه. ويعطيكم الف عافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.